بعد عديد التقارير التي ربطت اسم الجزائر بأول زبون أجنبي بعد الصين للتعاقد على مقاتلة سوخوي 35، وبعد المشاهد والصور العديدة التي أثبتت تجربة سوخوي 35 في الجزائر، والتي كانت قاب قوسين أو أدنى من دخولها للخدمة في الجيش الجزائري. المفاجأة فيما بعد باقتناء الجيش المصري الشقيق لهذه المقاتلة، لتكون بذلك ثاني زبون أجنبي يتعاقد عليها، وهي مقاتلة متخصصة في السيادة الجوية من الجيل الرابع المعزز. لتطل بعدها عدد التقارير الأجنبية والتي ربطت الجزائر بمقاتلة أخرى هي من الجيل الخامس، حيث كانت بعيدة المدى وكانت ردا مباشرا روسيا على الطائرتي F-22 و F-35 الأمريكيتين، حتى وإن كان متأخرا بعض الشيء لأسباب اقتصادية. وفي آخر معرض ماكس في روسيا كانت هناك زيارة ومعاينة لهذه الطائرة من سيد قائد القوات الجوية الجزائرية، ليكون ذلك إثباتا جديدا على حقيقة اهتمام القوات الجزائرية بهذه الطائرة. وليكون آخر تقرير هو تقرير كتبه السيد أكرم خريف صاحب مدونة مينا ديفونس، يؤكد ذلك بمقال عن قرب تعاقد الجزائر على السو 57، وكانت المفاجأة بعد ذلك عرضها في نشرة 8، والسيد قائد الأركان شنقريحة يتسلم مجسما للطائرة. ليكون بعد عديد الإخفاقات التي صاحبت صفقة السو 35 التأكد أن الجزائر حسب آخر التقارير والأخبار الواردة لدينا من مصادر مؤكدة أن الجزائر قد تعاقدت رسميا على 14 وحدة من طائرة سو 57. ليتضح أن الجزائر كانت من البداية مترددة في التعاقد على السو 35، وذلك سببه راجع للنظرة المستقبلية بعيدة المدى للمفاوض الجزائري الذي كان ينتظر نضوج مشروع المقاتلة الشبحية للانتقال المباشر للجيل الخامس، بما أن السو 35 تؤدي تقريبا نفس المهام المنوطة بها للسو 30، والتي تأكد هي الأخرى أن الجزائر والجيش الجزائري قد جعل منها ركيزة القوات الجوية باقتناء وحدات أخرى كان آخرها 15 وحدة، مع تجديد القادم منها لمعيار أعلى. ويمس هذا التجديد كل من المحركات والرادارات وبقية الإلكترونيات. لا تنسونا من دعمكم والاشتراك بالقناة. وفقكم الله لما يريد ويرضى. السلام عليكم.